واش عمرك حسيتي براسك كتحمق من الراس؟ شي شعور كيخليك تبغي غير تعزل راسك، الضوء، الصوت، وحتى الريحة كتوجعك. هذه هي معاناة الصداع النصفي المزمن. مرض ماشي غير صداع، ولكن حرب يومية ضد الألم اللي كيتسلل حتى للعضلات والعينين وحتى المزاج. الناس اللي كيعيشوا معاه كيعرفوا مزيان، يوم كيكون عادي واليوم التالي ممكن يتحول لجحيم. حتى أقل ضوضاء، حتى ضو خفيف، ممكن يطلق نوبة صداع ما كتساليش بسهولة. وراه ماشي غير وجع، راه كيأثر على التركيز، على النوم، على كل لحظة فرح في حياتك. ولكن ماشي كل شي ضايع، كاينين استراتيجيات بسيطة تعرف شنو كيحفز عندك الصداع، شنو الماكلة اللي كتزيدو، وحتى تنظيم النوم والراحة. وبعض الأدوية والعلاجات الطبيعية قادرة تساعدك تحافظ على يومك بلا ألم، أو على الأقل تخففه. الصداع النصفي المزمن كيعلمك الصبر، القوة، وكيفاش تهتم برأسك بطرق اللي ممكن ما كنتيش تعرفها من قبل. المهم هو ما تخليش الألم يسيطر على حياتك، حارب عليه خطوة بخطوة، يوم بعد يوم.